الشهادة اللي كان عندها الباك دات la licence، ولا العقبة لكم ان شاء الله. المهم حنا كي نديرو يجي الراجل بعدا كاره يقول يسبي ربع يجيب ولا ميلوده كاش ما نحنجرو. منين يقول لها كاش ما نحنجرو، l'estomac طلع له لفمو، صافي راه وش طلعت له l'estomac. هي كارهاه، عمرو ما خلاها تركض بكري، ديما ينغل. المهم تبعوا معايا هادشي باش تكبروا تبقاو ديروا. المهم وشنو تجيب له؟ جيب له، تبعوا مزيان، جيب له طبسي ديال اللوبيا، هو ما يفيديش اللوبيا ما طايباش مزيان، يشد ويحشي وما يبداش مزيان، غير يفركتها ويصيفطها. dessert، ياكل dessert سبعة الهنديات، سبعة الهنديات مع اللوبيا فيه اتكرشو. كنتو قاعدة قدامو تكيلو تقول له با ابا ولا نزيدك، ما يقولش واه، ما عندوش وغير وما يشربش هو العصير، يشرب اللبن ولا الرايب. وتخيلوا الرايب اخوتي، شوفوا العصير كنا بنكبوه يدير ويشربوا اللبن يدير بلوك. وتخيل بلوك كرشو بلوك فوكس افوك اللوبيا والهنديه. اصفار غادي عند جايك كي يكمل غير تما يمرك، يقول لها خير يا بنتي الله يرضي عليك، ذاك البوله حيهزوه سبعة، يجيبوا ذاك البوله حيحطوه فوقه، منين ينعس على الجهة ما يقلبش، مثلا لا ضرب البيسكليت ولا العشاء ويتقال ينعس. كي تجي الربعة نتاع الصباح، 5 نتاع الصباح، تسمع ربي ابويا ابويا، تصبر عليك الراجل حنا كنجيبو كاس ديال الماء، يقول لها الشتمه الشتمه، ما عرفتوش الشتمه، براكه البراكه. واش الكاوري ابن عمي تجيه البراكه؟ الكاوري يجيه الشتمه العشاء. العربي واش دايرو؟ يوم 7 يجري من موراه، اليوم راسو طايح في الحاسي ويلقى على شي واحد يخرجو. واش يتعشى باللوبيا غادي؟ واش غادي؟ قلت لكم هذه هي حياة المصاريف. المهم تكون عندنا بيت وحده. واحد النهار جا واحد خالي، داك خالي دايما يدير عندنا الشيكي. علاش؟ لان شراو النيليلي وحنا ما عندناش باش نشريو النيليلي، وهو ملي يجي هو يهضر لنا كاينه الرسالة، كاينه الجزيرة، كاينه اخلاق. المهم ناضي نصلي قدامي. احنا ديك قلت لكم ديك البيت راه منين نحطو تولي صاله. دابا منين جاي يصلي دار السجادة ولا الجامع، صافي دار السجادة بدا يصلي. انا مشيت غطيت المجرى وقلت نسمع له، يبان لي يصلي الظهر بالجهر. انا ترى خاصو يسول. واحد النهار انا دخلت على حنة وقالت لي اوليدي راك تصلي شوية، قلت لها لا عارفه حنة منين يكون الحال حنا راح نصلي. قالت لي لا لا ولد بنتي صلي وسول على دينك، سول حتى تولي حمار. انا بقى خاطري كنت راه تعايرني، ولكن عندها الحق. الانسان يسول واش هذه حلال ولا حرام، هذه حلال ولا حرام، يقولوا له هذه راها حلال، واش انت بنادم ولا حمار؟ كيبقى يسول الانسان بزاف باش يفهم. هو قلت لكم بدا يصلي، صلى الظهر بالجهر. واش دا قال؟ ما سولنيش كاع القبلة فين جات. خلاص الله اكبر، طلع البدر علينا. انا كنت راه يمشي بغا يدير يكني شوية عاد يصلي، ولكن يبان لي ركاع الله اكبر. خليته كمل وبغيت له، قلت له خالي، قال لي واش راك دير خالي؟ قلت له واش راني نحرت راني نصلي. قلت له واش راك تصلي؟ قال لي راني قلت الله اكبر طلع البدر علينا. قلت له خالي هادي راه ماشي قران، معليش ما نهضرتلاش. قلت له خالي هادي راه ماشي قران، هذا راه اغنية. كي اغنية كاينه شي واحد طلب ربي بالفلوس ما الصحة تمشي وتجي. هو اغنية غير بلغه نقولوا نشيد وبلغه نقولوا اغنية. النشيد هو اغنية ملتزمة. المهم اسيدي قلت له خالي هذه راه اغنية ما تقنيش. قال لي واش انا سامحك اقرا وانت تقول لي اغنية؟ الله ينعس الشيطان. مشى للفقيه ديال الجامع، الفقيه ديال الجامع ديالنا مسكين مديكوتي كاره يخلص 80,000 فرنك في الشهر وعاد دايرينو غير بشرط يجمعوا له ويعطيوها له، هو يصلي بهم وهما يزنوا عليه. جينا مع 7 دخلنا مع 4 منين جا لابس العباية حمراء كاره مسكين مديكوتي. جا عنده الغالو الفقيه، جا عنده قال له واش تا؟ قال له الله يخليك راني كنت نصلي ولد اختي بقى يزعق عليا. قال له علاش؟ قال له تو كنا نصلي انا نصلي وجا قال لي ماشي هكاك صلا. قال له واش كنت دير؟ قال له كنت نقول الله اكبر طلع البدر علينا من ثاني. قال له واش كنت دير؟ قال له كنت نصلي طلع البدر علينا. قال له واش ما كنتش تضحي بديك شبيلاتي ولا الحمار صلي طلع البدر علينا تحيت ديك شبيلاتي ولا ما كنتوش. عنده الحق هذا فاش حال عمره ما يسولش شي نهار باش نصليو. اثنان لا يتعلمان المستحي والمتكبر. المهم اسيدي قال له قال له دروك انا هذه 3 سنين وانا دروك 3 سنين واش تخصها؟ قال لها 3 سنين تاع الغنى خصها غير تبراح. شا بغيتي ندير؟ مشكل. علاش قلت لكم الانسان خاصو يسول، خاصو يكون ظريف، خاصو يكون فهمتوني؟ مثلا غادي نعطيكم غير مثال الفرق بيننا وبينهم. شوفوا الكاوري منين يموت، الكاوري منين يموت كتشوفوا في التلفازه كيجيبوه بعدا فاش يديوه في واحد l'auto زوينة يا طلع على هذاك ليكو كاع يديوه في l'auto زوينة واي يجيبوه في واحد الصندوق زين ويديوه في واحد l'auto زينة وكتمشى هذيك l'auto كتمشى والنظام كاع لابسين الكحل من موراه ولادو من موراه نساه ومن موراه عماماتو وعاد يجي الخيش في الشباب داكشي منظم. راه normalement حنا اللي نكونوا منظمين غاديين كيمشيو للمقبره. عيشوا معايا هاد القصة الله يستركم باش تفهموني بان كيمشيو غير بشوية كتمشى l'auto بحال نهار يتمشاو على ايقاع تا يوصلوا للمقبره بالسكوات كيجيبوا داك الصندوق كيحطوه كيهودوا غير بشوية وبنتو الا بكات كتسمع غير وإلا هضرت le pauvre خوها قدامها كيقول لها courage إيميلي courage غير شوية. يرميو الورد يرميو الورد وذاك الراجل لابس الكحل محزم ابيض الحنا من يكون الحال بارد. المهم اسيدي كدا وكيمشيو كيسكروا كي كيدفنوا كيوليو كيسكروا كيسكروا غير بلاتي. حنا نعرف اللي يسكر عاد راه حرام على غير ما كيتسولوا غير شوية والسلام غير شوية والسلام. واحد كان سكران مشى في الدقة ويقول لهم انا عرفت منطق انا عرفت منطق انا خدم بالله منطق. الله جاب واحد الحفرة الدرب قال له انا قربت ما نوض انا عرفت ما نوض. قلت لك قاولي تلقاه كدا صافي دفنوه قدامنا كلشي كالم كلشي يمشي. هادو حنا اللي يموت عبد القادر ولا الجيلاني باش يديو باش يديو في كاسون طايباشيه خاصها الشاصي غادي وتكركب كون راهم دايرين فريكو يعدلوه ديوه راكبين قدامو شي وحدين واحد يجبد البورطابل ويقول له نوكيا هما الزينين راه شي نهار تا كيهزوك فوق هذاك نوكيا يشدو الريزو كل بلاصة تحت ميت ويهضر على نوكيا. نوكيا يصوني مليح. نوكيا دير فيه الاغاني اللي بغيت. لا اله الا الله. كيف نطلبوا ربي لهنا يبنينا بشي حاجة. والله العظيم راكم صغار. شوفوا الدعوة اللي تدعوها دائما.